السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان، مرحبا بكم في هذه الحلقة. إن شاء الله غادي يكون الموضوع ديالها حول إقلاع النجمي المثلثي أو لو ديماراج إطوال تريونغ. كيف ما كتعرفوا ديماراج إطوال تريونغ الدور ديالو جا باش ليميتيو من الكورون ديال الديماراج، لحقاش كورون ديال الديماراج بعض المرات كيوصل حتى 8 الاضعاف ديال كورون نومينال ديال لو موتور ديالنا. كيف ما كتشوفوا الدور ديالو، نشوفوا في الانتروداكسيون عندنا لو ديماراج étoile triangle est utilisé dans le démarrage des moteurs électriques asynchrones triphasés. Voilà, il est employé pour diminuer les risques du démarrage direct. يعني باش يقلل لنا من المخاطر ديال الديماراج المباشر اللي من بينها lors de démarrage l'intensité du courant ديال الديماراج peut atteindre 5 à 7 fois courant nominal. من بين هاد الحوايج اللي كيغيدوي ليا هاد لو ديماراج ايطوال تريونغ، اول حاجه ان الكورون ديال الديماراج بعض المرات كي ولي يساوي 5 اضعاف او 7 اضعاف كورون ديال النومينال. دونك هاد الحاله الاولى كينقص لينا من كورون ديال الديماراج. ثانيا entraînant ainsi des surcharges sur les lignes d'alimentation. درنا ديماراج اللي هو ديريكت كيولي عندي واحد سورشارج على الريزو ديالي بما فيهم لي فيل كونديكتور، voilà les câbles, la caverne, et aussi sur les appareils de protection. حتى لي رولي تيرميك ديال البروتيكسيون ديالنا حتى هما مع المده كيوقع لهم واحد يوزير لحقاش كيتحملوا دي سورشارج. et de comment visible sectionneur contacteur relais thermique d'où une usure. voilà شي كامل كيتاثر بالديماراج ديريكت. دونك فانطلاقا من هادشي فديماراج ايطوال تريونغ باش ليميتيو الكورون ديال الديماراج وباش نيفيتيو لي ريسك اللي كيأديو ليزور ديال الماتيريال ديالنا. فنديرو مقارنه ما بين الكوبلاج ايطوال تريونغ. علاش سبقنا ايطوال عاد تريونغ وما درناش تريونغ عاد ايطوال؟ فكيف ما كتشوفوا هنا انا عندي واحد كوبلاج ايطوال فوالا. chaque enroulement en étoile راها خاضعه لواحد طونسيون كي سامبل. هاد طونسيون سامبل هي 230 فولت، طونسيون ما بين فاز و نوتر. عكس تريونغل عندي شاك بوبين يعني الي سومي خاضعه لواحد طونسيون كومبوزي فوالا 400 فولت، طونسيون انتر دو فاز. درنا مقارنه ما بين تريونغل و ايطوال، فكتشوفوا هاد الطونسيون ديال بوبين تريونغل راها كتساوي راسين 3 فوا طونسيون ديال هاد بوبين ديال ايطوال. يعني طونسيون مقارنه طونسيون ديال بوبين اللي كتسيبورت بوبين ديال تريونغل كثر من ديال ايطوال. فدرنا مقارنه ديال لو كورون، ف الكورون absorbé à chaque bobine concernant étoile, courant ديال étoile كيساوي ليا طونسيون كومبوزي مقسومه على راسين 3. عكس تريونغل courant absorbé par chaque bobine كتساوي ليا طونسيون كومبوزي فوا راسين 3. درنا مقارنه ما بين تريونغل و étoile. voilà, fa tension et le courant absorbé par chaque bobine concernant le couplage étoile est très réduite par rapport à couplage triangle. Voilà, كيف كتشوفوا هنا ثاني عندي couplage étoile, tension
simple, c'est oui, U, cette tension composée sur racine 3. Voilà. Le courant absorbé par chaque bobine qui c'est une tension composée à la racine 3. L'axe, couplage triangle, indique courant absorbé est égal à tension composée fois racine 3. درنا واحد le rapport de réduction. درنا le courant ديال absorbé par la bobine concernant couplage triangle sur le courant concernant couplage étoile. لقينا كيساوي 3 يعني courant ديال démarrage ديال الكوبلاج عفوا triangle est égal à 3 fois courant concernant étoile. Voilà, je vous le principe du fonctionnement de démarrage. Ce démarrage se réalise en deux temps. Il y a un démarrage qui tient juge ديال أوقات. Le temps lourd avec tension qui est simple. Deuxième temps, est alimentant tension du réseau qui est composé. Premier temps, les enroulements vont être couplés en étoile, ce qui importe une tension réduite au bord de chaque enroulement. Et une tension simple V égale à U sur racine 3. Le courant absorbé sera donc lui aussi réduit. Une des tensions réduites et le courant réduit. Deuxième temps, au bout de quelques secondes, mais bien 3 à 5 secondes, qui m'a dit Inch'Allah, simulation de démarrage, on couple les enroulements des moteurs en triangle. Chaque enroulement est maintenant soumis à la tension réseau entre phases. ملي كدوز واحد 5 secondes من بعد ما تم démarrage ou le couplage triangle qui يجي deuxième temps le couplage triangle. Le couplage triangle في هذه الحالة كيولي التونسيون ديال لي بوبين alimenter tension ديال le réseau. Voilà, le moteur finit son démarrage jusqu'à son point nominal. بالنسبه الناس اللي ما كتعرفش تكوبلي في بلاكافور يعني كومون كوبلي اون ايطوال او اون تريونغل فهذه هي البلاكافور ديالي. بلاكافور في الداخل ديالها لي بوبين ديالي بهذا الشكل. عندي بلاكافور دي موتور كومبورت 6 بورن فوالا اكس واي زد يو في دبليو. فوالا علاش ديت لي باريط درتهم بهاد الطريقه هادي بهاد الشكل هذا يعني غنجمع هاد لو بوين زد مع اكس مع زد فكنحصل اوتوماتيكمون على كوبلاج ايطوال. اما لا درت شديت لي باريط درتهم بهاد الشكل هذا فوالا كوبليت الباريط الاولى ما بين زد و يو، الثانيه ما بين اكس و في، الثالثه ما بين ايكغيك و دبليو في، فكنحصل على كوبلاج ايطوال تريونغل عفوا كوبلاج تريونغل. اخوان فبعد ما عرفنا الدور ديال ديماراج ايطوال تريونغل ولا سبقنا ايطوال وماشي تريونغل، ومن بعد ما تعرفنا على المزايا ديال كوبلاج تريونغل ديال كوبلاج ايطوال والمقارنه بيناتهم، فنمشيو دابا ان شاء الله نديرو سيميلاسيون ديالنا avec schéma de commande et de puissance. نبداو على بركة الله. فباش نرياليزيو هاد le schéma de puissance ainsi que de commande, on a besoin du matériel suivant. On a besoin d'un contacteur KM1, voilà, c'est pour l'alimentation des moteurs, ou bien on dit c'est le contacteur de ligne. Et alimente il y a le moteur prévasé ديالي. نحتاج واحد كونتاكتور KM2. KM2 هو اللي غيضمن ليا الكوبلاج تريونغل دي بوبين. فوالا assure le couplage triangle des bobines. نحتاج واحد كونتاكتور KM3 qui assure le couplage étoile des bobines, aussi une bouton poussoir d'arrêt et l'autre de marche. فنبداو على بركة الله. فكيف ما كتشوفوا عندنا هنايا ان سيكسيونور
بورت فيزيبل السيمبول ديالو هو كي ان. ف عندي فكان نطلع سيكسيونال بورت فيزيبل ديالي اول حاجه، كنجي كنابوي لا لو بوطون بوسوار. فقبل ما نابوي على البوطون بوسوار فما تنساوش اخوان فديمارات ايطوال تريونغ كنديروا له واحد الفيروياج ميكانيك. فهاد الفيروياج ميكانيك فكيتم عن طريق واحد البلوك اوكسيليير، واحد كيتحط فوق من كونتاكتور ديال المسؤول على تيما كوبلاج ايطوال، والاخر كيتحط على كونتاكتور المسؤول على كوبلاج تريونغ. فوالا باش ما يوقعش واحد كور سيركوي لا قدر الله. ف اول حاجه اش وقع هي ان لو موتور ديالي غيتعالي مونطا. فوالا واحد المده هو خدام ايطوال، كدوز هاد المده ديال 5 سكوند. فوالا هاد كونتاكت كي طومبوريزي دو 5 سكوند كيتفتح من بعد ما دار الموتور اون ايطوال، كيتفتح كيقطع الايطوال. فوالا كيف ما كتشوفوا هذا راه كاين ليزون بيناتهم، راهم بلوك اوكسيليير واحد، هذا كيتحل وهذا كيتسد، هذا كيتسد. فوالا ملي كيتسد كيديماري ليا تريونغ. كما كتشوفوا هذا كان في الاول مسدود ملي دار ايطوال، وهذا كان مفتوح. العكس اللي وقع ملي دار هذا اون تريونغ، هذا تفتح وهذا تسد، يعني باش ما يوقعش عندي ان كور سيركو. فهذا هو ما يسمى بفيروياج ميكانيك. فما نساوش الدور ديال الرولي تيرميك. فالدور ديال الرولي تيرميك كنكونوا مديرين ريغلاج ديالو عند واحد لا طومبيرا، واحد لو سوي دو طومبيراتور اللي غيوصل ليها اوتوماتيكمون، غيفصل ليا التغذيه يعني الداره، وبالتالي غيسكت المحرك، وبالتالي حمايه المحرك من السيرشارج لا قدر الله يقدر يتحرك يوقع له بزاف ديال الحوايج. فهادشي كامل كيدار عن طريق هاد لو كونتاكت كي اوكسيليير. السيمبول ديالو هذا، الروبير ديالو 95 96. فوالا اون فوا هذا كونتاكت اوكسيليير داك مع الرولي تيرميك ديالي، اون فوا كيوقع واحد سيرشارج هاد لو كونتاكت كيتفتح كيف ما كتشوفوا راه لاصق اون سيري مع لاليمونطاسيون ديال السيركوي ديالي، كيقطع الداره كامله، وبالتالي انا حققت الحمايه ديال المحرك. فوالا كيف ما كتشوفوا هنا نتوقع انه وقعت عندنا واحد سيرشارج. اون فوا غيتفتح هاد لو كونطاكت هذا السيركوي كامل غتقطع عليه التغذيه. لاري ديرجونس ديالنا او بيان لاغي، فوالا كنورك على لاغي اوتوماتيكمون كيتفتح السيركوي ديالي. ف اخوان وصلنا لنهايه الحلقه، فكنتمنى ان هذا الشرح اللي هو بسيط جدا انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تفهموا بزاف ديال الحوايج. فما تنساوش اخوان تبارطاجيو مع اصحابكم و تابوناو في القناه بطبيعه الحال باش توصلوا كل ما هو جديد، ولا عنده شي كومونتير يحاول يخليه ليا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.